السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ اليوم بغيت نصايب فرتوشه ونشاركها معاكم. كل واحد شنو تيسميها، شي كيسميها فرتوشه ولا برماش ولا شنو، كل واحد وشنو كيسميها. بسم الله. هو عندي هنا الدجاج، عندي بصله وحده، عندي هنا العدس، عندي الثومه وراس الثومه وشوية الحبات عندي تمايا، عندي الحلبة، عندي مطيشه انا حكيتها، ثلاثة المطيشات حكيتهم، والعطريه عندي شوية د القرفه، شوية د البزار، معلقه ديال راس الحانوت، معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال الملحة، ملحة على حساب الذوق. دابا غنبداو. بسم الله. نحط اللحم، وعندي الكبيده غادي غندير بها الكاشير. دابا انا حطيت اللحم، دابا نقطع عليه البصله، نشنفها بحال هكا، بحال هكايا. كل واحد وكيبغي يقطعها، انا كنقطعها بهاد الطريقة. دابا نحط مطيشه هذه اللي حكيت من قبل، غنحط العدس راه عندي مغسول، نقيته وغسلته من قبل. ونحط حتى الحلبة، عندي معلقه ديال الحلبة ومعلقة ديال العدس، حتى هي الحلبة مغسوله ومنقيه، بقى فيها باش ما يبقى فيها لا وسخ لا حتى شي حاجة، لا تراب ولا نغسلهم. دابا نحط هاد الثومه حتى هي الراس كامل، هاد السنان حتى هما دروسها، وبعدا نقطعهم شوية بالموس. فرتوته كتبغي الثومه تكون بالزايد. دابا نحط العطريه، دابا نديها طيب ونزيدها معلقه ديال الزيت، ها زيت المائدة، ونخليها تقلى شي شوية ونمرقها. طبعا انا رجعت معاكم. طبعا انا غندير كاش ديال الكبيده مع دابا الكبده خصني نطحنها، ما نطحنها نزيد معاها بيضة، هي عندي بيضة كاملة، ندير معاها بيضة كاملة ونرافقها بالعطريه. ندير شوية د الملحة، واحد القبيصه، وراس المعلقة ديال راس الحانوت، واحد القبيصه حتى هي ديال السكنجبير، شوية د البزار، غير شوية د الخرقوم، شوية د الربيع. الربيع رانا زدتو حتى هو في الكوكوط، mais حطيتها طيب رانا زدتها شوية. دابا من غنطحن هاد الكبده نرجع معاكم. دابا انا رجعت معاكم ملي طحنت هاد الكبده. دابا نزيد مع هاد التوابل والبيضة. دابا انا غنزيد مع هاد البيضة، نزيد مع هاد العطريه. غنخلط هادشي مزيان تيدخلوا مع بعضياتهم هاد العطريه والربيع وهاد الكبده. خصهم يتخلطوا مزيان. راه كيجي بنين. دابا هي تخلطت لي مزيان. دابا نحطها في هاد السلوفان، نروليها بحال ال cachet، ما نروليها نرجع معاكم. دابا انا رجعت معاكم ملي لويتها في السلوفان، ها هي رجعت بحال الكاشير زوينة. دابا بغيتي تحطوها غير في الماء هكا طيب، تحطوها تسلق فيه، بغيتو تهزو مريقه وطيبوها فيها فاش ما بغيتو، ولا طيبتوها هكا كطيب وحطوها في الكوكوط باش تاخذ هذيك المذاق ديال المرقه. دابا نديوها طيب، نجيبو الملوين نعجنوه. انا رجعت معكم، انا جبت الطحين، عندي عاد الطحين الفرص، شوية فيه الملحة صافي، ندير فيه غير شوية الملحة وصافي، والماء بارد عادي، ما نزيد فيه حتى حاجة. ندلكوه شوية، ندلكوه مزيان باش كيجي الملوي ديالو كيجي هذيك التريد مورق ما كيتقطعش، خصو يتدلك مزيان شوية. دابا ما نعجنو ارجع معاكم. دابا انا رجعت معاكم ملي عجنت العجينة وراها طلقت مزيان. دابا ندوز نقطعها. ها عندي الزيت نباتيه. دابا بسم الله ندهنو هاد البلاطون العجينة. دابا نقطعو العجينة ونقطعوها غير كويرات غير صغيورين. جينا تريد رقيق. بحال هكا صغيور. شوية شوية صافي هكا، وكنقرص عليه هكا وكتقطع بالسرعة. دابا مرة كنديرو الزيت باش ما تلصقش العجينة في يدينا. دابا نقطع هاد العجينة كاملة ونرجع معاكم. دابا انا ساليت هاد العجينة من التقطاع، غنغطيها بهاد الميكا باش ما تيبسش على وجهها، خصها تقطع مزيان ضروري باش ما تيبسش على وجهها. نغطيها هكا، ها هي قطعتهم كاملين. طبعا نغطيها هكا بالميكا باش ما تيبسش على وجهها، ضروري خصها تغطى باش ما تيبسش على وجهها. خليوها شوية تطلق ونبداو نخبزوها. دابا انا رجعت معاكم، انا بديت نخبز هاد التريد هذا، انا تنخبزو نطلقوه مزيان نورقوه. كيبقى يبان سطح العمل اللي كتطلقي فوقو مزيان، باش كيجي مورق مزيان. دابا نقلب هادي هكا، وهادي نهزها هكا ونحطها فوقها. ساهله ماهله. عاوتاني غنجيبو وحده اخرى نطلقوها عاوتاني. كساهله بشوية الزيت، ماشي بزاف. يا نطلقوها هكا مزيان. كندورها هكايا باش كندورها هكا باش كطيب من كل جهة. دابا غنقلبها. دابا نحط هادي عاوتاني بسهولة، كتحطيها كتجبديها مثلها، هي ساهله ماهله. كيجي التريد ساهل، احسن ما كديريه ملوي وتلوي عاد تصايبيه هكا، ما كيكونش فيه لا زيت شارب لا زيت لا والو. كندورها هكا باش طيب من كل جهة. انا طلقتها مزيان. دابا ثاني غنقلب هادي، نقلبها نحط فوقها عاوتاني بسهولة. ساهله. ونجبدوها الا بقات شي بليصه كنجبدوها هكا، ساهله ماهله. دابا هي طابت لي هذه الاولى، دابا نحيدها باش نجيب اخرين نطيبهم. ها هي تبارك الله مورقه سخونة. انت كتشري الورقة الورقة كامل هكا. سخون. دابا نفرتو، ما نفرتو نرجع معاكم. انا رجعت معاكم. هاي طاب لي الملوي، التريده هو طاب، ها المريقه هي طابت الفرتوته، انا زينتها دابا، زينتها بالبيض. هاد الكاشير اللي قلت لكم ها هو جا زوين، ها انا زوقتو بها كاملة. الثومه ها هي حتى هي راه كتجي بنينه وزوينه، عيجربوها. تبعوني وتما تجيكم مزيانه. نتمنى تجربوها راه بنينه. ديروا لي لايك واشتراك، شاركوني مع الاهل ديالكم والاحباب. الى الفيديو القادم ان شاء الله، مع السلامة.